بلا فن بلا نغمة، بلا فن بلا نغمة، فن يرسم ويصور، فن يحلم ويعبر، ويخلي الكون جميل جميل جميل. بلا فن بلا نغمة، بلا فن بلا نغمة، فن يرسم ويصور، فن يحلم ويعبر، ويخلي الكون جميل جميل جميل. بلا حب بلا بسمة، حب زاهي منور، بلا حب بلا بسمة، حب زاهي منور، حب عاشق كل قمر يضوي في ظلام الليل، يضوي في ظلام الليل، يضوي في ظلام الليل. بلا شعر بلا نسمة، شعر ينشد ويرقى، بلا شعر بلا نسمة، شعر ينشد ويرقى، شعر ينبض ويبقى خالد في المواويل، خالد في المواويل، خالد في المواويل. بلا فن بلا نغمة، بلا حب بلا بسمة، بلا شعر بلا نسمة، تشف الروح وتفنى، تذوب قلوب بالمحنة وتصير بلا معنى. بلا فن بلا نغمة، بلا حب بلا بسمة، بلا شعر بلا نسمة، تشف الروح وتفنى، تذوب قلوب بالمحنة وتصير بلا معنى. غنطر دابا المشكل بقينا في la voiture، كنديروا لها؟ صافي راه هضرت مع مراتي غادي تجي ياخذها. ايوا وفاش غنرجعوا؟ هذاك السؤال هذا وديك في الطياره حتى للدار. ندوزو هنايا. تفضلي. ايوا الباكاج راه ها هو. عندنا شي 7 ولا 8 كيلو. ها؟ 8 كيلو. 8 هي هذيك. واش نيت زاد؟ ديال TF1، ديال TF هذا، زيد هذاك راه هو اللي غادي يعطيه الكاس ديالك. كيف قلت عبد العلي غادي يكون عندنا الاكتفاء الذاتي في المجال الصحي ديال الجمعيه. غادي خصنا طبيب وزوج ديال الممرضين. طبيب وجوج الممرضين؟ نعم. وشنو الدور ديالهم باش غادي يفيدوا؟ باش غنقدروا نعطيو الحاجيات ديال الصحه. الحاجيات الصحيه. مزيان. وعلى كل حال البدايه هذه الامكانيات غادي تتبع من بعد، ما كاين مشكل. الاحصاءات اللي قام بها المكتب ديال الجمعيه ديالنا كيقول ان 10.5% ديال الاطفال خصهم التمريض، واللي بحال يعني متدهوره او مشكوك فيها. وكيقول كذلك ان 25.5% اللي خصهم العلاج الطارئ بواسطه التمريض اللحظي، وهذا الشيء كيخصو ممرض واحد، والممرض الاخر خصو يختص في التوعية الصحية والوقائيه. ايوا تبارك الله، الجمعية راه غادية مزيان، الامكانيات غادية تتبع ان شاء الله. ماما. اهلا اهلا، الحمد لله على سلامتكم. يا ماما كنت دقيقة درت عليا كيف العام. ايوا بركة بركة، ديروا بحسابي عاوتاني. لا والو. توحشتك يا ماما. على السلامة بخير. انا توحشتك يا ماما. كنت لاباس؟ ايوا بخير. لاباس، الا نتوما بخير حتى انا لاباس. وخاك لاباس عليه؟ لاباس، كيسلم عليكم بزاف وقال لكم غيجي في العطلة. ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا مالكم على هاد التعطيله؟ هذه 3 ساعات باش وصلت الطيارة. ايه هذه 3 ساعات وصلت الطيارة، ولكن نتوما كتعرفوا الاجراءات في المطار. وحتى la circulation عطلتنا اكثر من القياس. فؤاد راه تحرقوا له الاعصاب ديالو. باش نقول لكم السوقان بحال هاد الظروف، يا اما تخرج على الطوموبيل يا اما الطوموبيل تخرج عليك، تماره وصافي. قضيات. ودابا على هذا الحساب التنقل ما بين المطار للدار اصعب وابعد من السفر ما بين المغرب وفرنسا. Exactement بابا، داكشي اللي كاين والله. منال. نعم ماما. ودلالة دي حوايجك وعاود رجعي لعندنا. ماما داكشي اللي غندير. يا الدكتور شتك ترخيتي؟ لا يا شي قهوة واقيلا. ايوا. ها؟ ايوا اسمح لنا عذبناك معانا. يلا ودي هادشي ملزوم عليا. مازال ما ملزوم عليك، مازال مازال مازال. ان شاء الله. سعاد اش تعطيني لا بشرتك؟ وشنو هي البشارة؟ بنازي. مالو؟ جا حلفي والله. فين؟ كاين تحت طوموبيل تحت تحت. عين عين. وهو فين؟ يمكن طالع في الدروج. غريبة، ياك ما جاي يتصالح معايا؟ يقدر، هو ظريف وقلبه بيض وكيرجع دغيا. هادشي غادا ديري؟ غادا تسمعي الدقانه تخرجي تقولي له انا ما كايناش، ولا عرفتي شحال تقولي له؟ قولي له بلي انا مريضه. وعلاش سعاد حشومه؟ ما حشومه والو، ديري داكشي اللي قلت لك عليه وغادا تشوفي الرجالة داكشي اللي كيعجبهم. يلا يلا نمشيو. يلا. قلت لك السي الغوتي، العمل كما كان نوعه ضروري ومهم، المهم يكون منطقي. على انت شنو لاحظتي؟ اللي كنلاحظ هو انك كتقوم باعمال اكثر من جهدك وحتى حاجة ما واضحة. ايوا شنو غادي ندير؟ متفق معاك، ولكن ما عندي ما ندير. بنادم من اجل مصلحته خصو يضحي، وخصك تعرف السي البشير اليوم في هذا الوقت راه ما كاينش اللي ينفعك بلا ما تنفعو. والمهم انت تعرف مصلحتك ما دمتي مقتنع، هذا هو اللي كاين. انا حاجة وحده اللي مقتنع بها وما يمكنش شي واحد يحيدها لي من دماغي، وهي اللي تخدمو طيعو. ايوا على كل حال قول لي هذاك بن نجيب بصح سافر مع هذيك المطربه سميتها سونيا. هي يا سيدي، وشوف الزار من عطاه الله الدريه الله قالت بسم الله بهادشي ديال الغنى، راه سمعتها غادا تطير، قال لك غادا دير جولة في المغرب العربي. وشوف السويرت يا وليدي البشير. قول لي بعدا كاين شي حاجة من القمقم وكاين شي غدا؟ وشي غدا ديال الزربه والسلام. الزربه؟ صدق من قال تغدى باللي كان احسن ما تبقى جيعان. كريم. ها سلامتي حفيظة، اش خبارك؟ لاباس؟ لاباس الله يبارك فيك. تفضلي تفضلي. لا سمح لي، غير ماما صيفطاتني نقول لك الا كانوا عندك الضيوف محتاجه شي حاجة حنا موجودين. قولي لامك حفيظة قال لك الغوتي انت مرة كريمة الله يعمرها دار. غير كنضحك معاك ما تقوليها لا شي، انا كنحشم منها. عندك الضيوف؟ لا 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 ما عندي ضيافة، غير انا والبشير. زيدي دخلي تشوفي بعينك. لا اسمح لي، لو كنت داركم دخلت. عندك الحق، بنادم ملي كيدخل لشي دار خصو حتى تلفتيني يا حفيظة. بنادم خصو الا دخل لشي دار خصو ما ياخذها حتى يعرف شنو فيها، ياك؟ ايوا بصحة الطوموبيل جديدة. طوموبيل جديدة؟ اين طوموبيل؟ طوموبيل الشيك اللي كاينه تحت. من فمك الله تكون عندي شي طوموبيل بحال هذيك. لا لا هذيك ماشي ديالي. وتاع من؟ هذيك ديال بناجي. بناجي كان عندك هنا؟ لا، حيت انا وصلت بناجي للمطار وطلب مني باش نديرو الطوموبيل الكراج ديالو. فهمت. ايوا دابا محتاج حتى حاجة؟ احيانا يا حفيظة شنو محتاج انايا؟ انا محتاج للحنان. اش غنقول لك؟ دخلي دخلي. لا سمح لي الله يهنيك، بسلامه. شوفي حفيظة، ياك عندك نمره التليفون ديالي، بدي مرة تعيطي لي باش صوتك يداويني. حشومه، بسلامه. وداويني وداويني داويني يا الحبيبة داويني. ويلي ويلي ويلي. الله، شكون اللي كان في الباب؟ الله، شفتك طولتي. خويا البشير، انا اسعد انسان على وجه الدنيا. الله الله، سبحان الله. الغوتي الله الغوتي، سبحان الله. صافي خويا، ياك لاباس؟ صافي صافي البشير. اش وقع؟ بديت كنجعل، طيرت الحشوبه صافي، بديت كنزعم. بحال هادشي. عرفتي شكون اللي كان معاهم كنت واقف في الباب؟ لا، شكون؟ ما عرفتي شكون؟ لا. حفيظة يا خويا، حفيظة، حفيظ الله، حفيظ الله. سيدي مبارك مسعود، الله يبارك فيك. نتمنى ديك الشجاعة اكثر من هذه. شكرا. زيدات البشير، تشجعت وزعمت، وانا قلت لها عرفتي شنو؟ قلت لها دخلي. دوختيها؟ دوختها واحد التدويخه ما بقات كتقشع من جهتي غير الضباب. وهيدي كي درتي حتى دوختيها؟ قلت لها دخلي. شوف، حيدتي الحشومه ودرتي حشومه اخرى. حشومه عليك الغوتي. كيفاش حيدت الحشومه ودرت؟ والله الا حشومه عليك. والله ما دخلنا لك شي مزاحات الا ودرت لي واحد الضحكة قداش، ودرت لها براسي هكا ساعة ما فهمت. عيب الغوتي، والله الا عيب. اش خويا البشير عيب عليا، جالس كتعيب عليا حشومه، عيب عليا حشومه. وشنو هو نبقى ديما كنشوف نبدا كنترعد ملي زعمت دابا غتبدا تتعيب عليا، تبقى ديما معقداني. ما قلتلكش انا تكون معقد. بغيتك تكون بالادب. بالادب؟ انا دابا قليل الادب. تهضر معاه بالادب. انا دابا قليل الادب. ما قلتلكش قليل الادب، غير يكون القصد ديالك شريف. اخويا الله اللي شاهد، انا قصدي شريف ونيتي حسن وباغي نكمل ديني اخويا. وشوف انا شحال عندي من عام ومازال باقي ولا هادشي اللي تندير. الشجاعة، ولكن ما تكونش تصارى. تصارى ماشي يمكن الا زدنا طولنا في هذا الموضوع غادي نصدقوا في شي حاجة ما عندنا بها غرض. المهم انا بالنسبة لي دابا غادي نمشي نوصل السيارة ديال بن ناجي لدارو ونعاود نرجع. الله يخليك هاد الساعة. شوف دير داك ال disque ديال عند غزالي ضحكه كي نهار العيد، ولا ما عندكش؟ كاين. قولش عند غزالي ضحكه كي نهار العيد الولاد واه يا دولاد، جات غربية شمس انا وحدي نضوي البلاد انا. هذا مدوخه. الو الو سعاد، الو الو سعاد، كتسمعني؟ الو الو سعاد، كتسمعني؟ جاوبيني. الو نعم. غردي يا بيبي في العشوي وي وي، وخلي القطاطر تدوي وي وي، والزخرف جبين الكبال. غرد يا بيبي في العشوي وي وي، خلي القطاطر تدوي وي وي وي، غرد يا بيبي في العشوي، خلي القطاطر تدوي وي. بابا شي حتى يسول عليك. سير قولوا له يدخل، هذا شي حد عندي معاه ميعاد. السلام عليكم أستاذ منير. أهلا. اش اخبارك؟ أهلا. لاباس عليك؟ تفضل يا أستاذ بشير، تفضل. شكرا. تفضل تفضل. بسم الله. ياك ما تعطلت عليك أستاذ؟ لا، مواعيدك مضبوطة بالنوطة، طريطانيا لا لا. الحمد لله. أنغام سير بنيتي مراجعة، سيري. غبرتي على هاد الدار حتى بنتي انغام ما عرفتك شي. الله وهاد الظروف، مشاكل الحياة راك عارف. اش تشرب الاستاذ البشير؟ واش غادي نقول لك استاذ، اللي موجود. هادي العشوي خص شي كويس ديال القهوة يكون منغوم. تماما. انغام. سيري قولي لماما تصاوب شي كاس ديال القهوة تكون منغومه، وانت سيري تراجعي. قلت لك استاذ البشير لازم تشارك في هذه المباراة الغنائية، وانا كنلح عليك. ان شاء الله استاذ، وبفضل التشجيعات ديالكم غادي نشارك ان شاء الله. وعلى حسب المعلومات اللي عندي اللي هذا المهرجان ديال الاغنية ديال الهوات غادي يكون في اكبر مدينة مغربية سياحية. يا سلام. واللي غادي تتكلف به اكبر جمعية عربية للتوزيع ديال الانغام، وغادي تشجع جميع الاغاني اللي غادي تنجح. ايوا هادشي كيشرف استاذ. معلوم كيشرف، كيشرفوا بزاف. انت ما عليك الا بالصوت وانا عليا بالانغام. انغام تعطلات القهوة، بيد ما تجي القهوة عمل ليها شي موال على الله. على الله؟ على الله. الله الله الله. يا عيني يا عيني انغام، وفين هاد القهوة؟ رسالة ملي تكلمتي معايا في التليفون سحبتك جاية باش نخدمو شي خدمة جديدة. ايه ما كان حتى مشكل، ولكن ماشي مع بناجي، ونبداو من الاغاني اللي سجلنا في الاخر. اش بغيتي تاني؟ نتحروا من داكشي اللي كيفرض علينا بناجي. على انت قادرة ديري داكشي اللي كيدير بناجي؟ ولكن هو ما فيه ثقة. اسمعي انا ما نقولش هادشي، المهم خلاصه القول انا ما نقدرش نلبي لك الطلبات ديالك. كيفاش؟ هادوك الاغاني اللي سجلتي في الشركة ديال بناجي راه ما بقات عليها هضره. اش كتقصد بهاد الهضرة؟ الاغاني اللي سجلتي مع بناجي ولات حساب الخاص ديال الشركة وولات الملك ديالها. اذا دابا كتسحب الاعتراف ديالك بيا كمطربه؟ حاشا ما قلتش هادشي، ولكن اش بغيتي دابا انت؟ حتى انت شاركتي معاه في المؤامرة. الله يهديك، انا غير ملحن، لحنت التزمت وصافي. وسيدي عندك حتى انت يديرها بك. انا كنطبق غير القوانين، التزمت بالعقده والاتفاق. شوف نقول لك واحد الحاجة، شتي في هذا الميدان ديالنا راه ما كاين غير هاك ورا، واللي بغى يضمن شي حاجة اكثر ارى وهاك والسلام. ايوا سيدي بارك الله فيك، شكرا. الله يهنيك. ولكن لا بغيتي شي حاجة، شي لحن صغيور ديال 40000 ريال انا موجود. ايوا سيدي مبروك على الخدمة الجديدة. الله يبارك فيك. ولكن ما قلتيليش شنو؟ فوقاش غتحل المكتب ديالك؟ قريب قريب ان شاء الله. وحتى انا كنهنيك على النجاح ديالك. شكرا. ومن بعد هذا النجاح كاين شي جديد؟ في هاد الساعة ما كاين حتى شي حاجة. علاش؟ ايوا مازال شوية مشوشة، ما باقا ما خديتش une décision finale. غادي يكون خير ان شاء الله. شنو رايك في هاد الحرارة نمشيو نشربوا شي حاجة باردة؟ هنا؟ لا لا غير نقترح عليك حاجة اخرى. شنو هي؟ عرفتي من الاحسن تجي تشرب عندنا في الدار، الوليد راه ديما تيسول فيك. بصح والله الا انا متشوق نشوف. وقولي ما قلتيش لي شنو غتعملي من بعد التخرج ديالك؟ راه قلت لك ما عارفاش، والله ما عارفه، مشوشة mais قريب غناخذ شي décision. ما عرفتش. مزيان مزيان. انا غادي نفاجئك واحد المفاجاة ما عرفتش تعجبك ولا لا. شنو؟ غادي نتقدم لواحد المباراة ديال الغناء. صح؟ والله العظيم. واو ولكن il faut bosser. كنضحك معاك، عارفك مجتهد. ونزيدك حاجة اخرى، الاغاني الناجحة غادي يتسمع العالم العربي كله. صح؟ والله العظيم. سيدي félicitations، مبروك. وبهذه المناسبة خصك تدوز عندنا للدار ونحتفلوا معاك. غادي ندوز ان شاء الله. ان شاء الله. صباح الخير. سعودي مرحبا بك. بخير. نهار كبير هذا. كيف طرا؟ ايوا تفضل. قول لي لاله كاينه سعاد؟ هي كاينه. كاينه غير زين. لا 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 غير غادي والله حتى تزيد. لا انت براني علينا، شخبار عماك وولد عماك. ايوا شهوة منك دابا سيد ربي. لا تفضل زين. مرحبا مرحبا، ونهار كبير هذا. زيد تفضل السي الغوتي. والله الا لا مفاجاة كبيرة هذه. شكرا بارك الله فيك. بسم الله. تفضل. بسم الله. نهار كبير هذا. سعاد، السعاد. نعم. اجي اجي راه السي الغوتي جا لعندنا. والله الا لا نهار كبير هذا. الله يبارك فيك يا زاهيه، بارك الله فيك الله يخطيك. مرحبا، نهار كبير هذا. كنت عندنا في الدار، ياك ما طرات شي حاجة؟ ايوا ما طرات شي، ولكن جينا بسلام. جلس جلس ترتاح، جلس. بارك الله فيك. شفت شرب قهوة ولا اتاي؟ لا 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 ما تشقيش راسك. لا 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 ولا بدا، ولا عمرك ما جيتي لعندنا لاول مرة دخلتي غتبغي تشرب والو. ايوا الا كان ولا بدا اعطيني شي اللي كان. شي اللي كان. بارك الله فيك. يعطيك ما تاكل على اللي كان. انا نصاوب لك واحد الكاس داتاي معتبر 11 نيت هذه. بارك الله فيك. مرحبا السي الغوتي. الله يبارك فيك. ظريفة هاد الوالدة حبت تبارك الله، دريوشه مسكينه. كاين شي خبير على السي البشير؟ خليك بارك الله فيك. بارك الله فيك يا سعد. حافظه جاء. سير دوزي دوزي. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلمي على السي الغوتي. الحافظة اش اخبارك؟ لاباس بخير؟ تفضل. شكرا بارك الله فيك. شكرا. بخير؟ لاباس الحمد لله. الله يبارك فيك. كي دايرة الصحة؟ لاباس الحمد لله بارك الله. اللهم لك الحمد. ايوا حنا تنعذبوا الحفيظه. مرحبا بالسي الغوتي. الله يكون معنا. الله يبارك فيك. حفيظة كوبياتي للسي الغوتي هو حبيبي، وعطية الحلوة، وسمحوا لي انا غادي نمشي نشوف الطنجره اللي تمشي تحرق ليا. نهار كبير هذا. الله يبارك فيك يا الزاهيه، بارك الله فيك. مرحبا بك السي الغوتي. شكرا. الكاسيطيه هذيك؟ هي هذه. هي هذه. هي هذه. هي هذه. انا راه كيف قلت لكم وعدتكم باش نجيبها، انا جبتها. ما عندناش شي كاسير الغوتي، ربي يخليك. الله فيك. الراجل هو الكلمة. شكرا بزاف بزاف، الله يرحم والديك. نخليكم دابا نمشي نشوف هاد la cassette هي الاولى. واخا سير. سي الغوتي ما نحتاجش نعرض عليك. اعطيني ورده نعطيك محبة، اعطيني ورده نعطيك محبة، ونزيد الشهدة نارنا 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 تهبى. اعطيني بسمة نهديلك وترة، نغمتها نسمة وتغيب تغيب الحسرة. اعطيني وردة نعطيك محبة، اعطيني وردة نعطيك محبة. خذ هذه. اي انا اللي صوبهم كاملين. هاد الحلوة كلها مصوبها انت بوحدك. ماشي انا. هو شنو؟ باقا من الحال إلا حماد الشغل خصنا المثل. لا لا غريب هادشي أنا. شي حلوة على الأخر. لا حول وخلاص. لا حول وصافي. الله يا ربي الله الله الله. طارق كيضربوا عندي في الراس. ايوا بالسيف. لا حتى مالك، ما كاين لا قياطن لا والو. انت عارف راسك حاقر عليك الراس وتقعد في الشمس. لا لا لا. عيد عليا. هذا راه ما تلاش السوق، هذا راه ولا الله يحفظ يوم المحشر. يا ودي راه حتى اللي ما بقات عندك صحة يا سي الفقيه. دير الحمد الحمد دير الحمد. ندير لك الحمد. هنا في النظر. اي مست لك الحرارة شوية. الله. شتي. ايوا ايوا. هو اللي راك حامي. حامي يا خويا. وي والله العظيم الا طيب البطبوط على راسك. الله. شوية. الله الله الله. لا ولا شوية. يا ارتاح ارتاح. باش نطيب لك واحد الكوز ديال الزعتر يطلع لك المرار من الكاشوش. ارتاح شوية مع راسك. الله. هاني جاية. Thank you. شنو عندها؟ لا والو لاباس. الحمد لله. انظر سيدي ما قلتليش شنو عندها؟ هاد الساعة صراحة. اييه شي حد قلقها؟ لا بلا ما انا بعدا لا والو، كتسمع ليها غير قلقوها برا. ما نعرف. لا نعم الكلام نقول كبير، ما قلقها حد الصراحة. هي ياك ما عندها شي مشكل؟ لا سيدي، وبعدا في الدار هنا ما كاينش، وفي الخدمة ديالها الله اعلم. وعلى كل حال انا كتبت لها واحد المودع باش ترجع القوة ديالها. والله يكثر خيرك سيدي، الله يرحم لك الوالدين. اجي نقول لك، انت طبيب من شحال هذه ولا عاد وليتي طبيب؟ لا هذا طبيب معروف، هذا قديم. الله يهديك. ايوا الله يعطيك صحتك اكثر من هذه اللي عندك. نتمنوا على الله هذاك الدواء اللي عطيتيه يجيب الله عليه الشفاء. يا ربي امين. دعي معنا يا سيدي ربي. المهم ما خصكمش صداع. واخا سيدي، ما تكلموش معاها بزاف. ما نتكلموا معاها ما نديو، نخليوها ترتاح. نخليوها ترتاح صافي. واخا سيدي. هو هذا. هو هذا. اييه ايوا هو هذا. هو هذا. هو هذا. صدق من قال باش ترضي الحبيب خصك تخلص الطبيب. تفضل نعمس. دو مي سول دو سي دو ري دو في لا سول فا مي ري دو ري دو مي دو فا دو سول دو فا سول فا مي. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي الغوتي لاباس؟ الله يبارك فيك. بخير؟ الله الحمد لله. الله. ايوا الحمد لله لاباس. المدرسة غديتي ولا مازال؟ اخويا ما كنفكرش في الماكلة دابا. ما كتفكرش في الماكلة والو. سيدي ما شتي شي سعاد شنو وقع لها؟ سعاد؟ مالها ياك لاباس؟ جات سيدي واحد الازمة وجابوا لها الطبيب وراه في واحد الحالة يرثى لها. الله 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 الله. هادشي اللي خصنا نمشي نشوفوها ولا بدا. وديش غتشوف الله يهديك، راه الطبيب من عليها الزيارة قال لك ما تشوف حد ما يدخل عندها حد. شنو السبب؟ شنو وقع لك لاباس؟ والو سيدي، السبب هو انها كانت طلبتني على شي اشرطه ديال ديك المطربه الجديدة اسمها سونيا صوفيا ولا سونيا. جبتهم ليها سيدي، مشات خلاتنا في البيت، مشات تشوفهم واحد الساعة بدات كتغوت ومنوضه واحد الهرج والبكا وتخلط لها البكا مع الضحك مع واحد الفضيحة. غير سكت. اجي عندك تكون جبتي لها شي كاسيطه فيها شي حاجة ماشي هي هذه كلها. ودي الله يهديك، كاسيطات انا شفتهم بعيني وسمعتهم بودني، الكاسيطات ديال صوفيا، ديك الاغاني ديال سونيا ولا صوفيا. المهم هذيك سونيا الاغاني ديالها ما فيها لا شك ولا خيط. واذا كاين شي سبب؟ هذاك الشيء اللي قال لهم الطبيب. قال لهم الا عاود رجعت تكررت لها هذه الحالة خصها لابد تدوي عند شي طبيب نفساني. الله يحفظ. هو هادشي اللي كاين هو هذا. أنا هي لا لا أنا ماشي هي، هي أنا، لا أنا ماشي، لا هي اللي أنا ماشي أنا. بسم الله عليك. الله يهديك، الله بنت ما تمشي من يديا. بسم الله عليك بنتي، بسم الله. صافي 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 صافي. نسيت عطيني الماء. هاك هاك صافي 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 يا ماما، صافي صافي وصل وصل صافي صافي يا ماما. هاك هاك. لا ماما صافي يا حبيبي، يعطيك الرضا. صافي صافي. منتي خرجت فينا عوينه. الا كانت من عند الله مرحبا بها، ولا كانت من عند العبد الله ياخذ الحق. الله يا ربي الله. تابعيني بناتي، انا ما تابعه حد وما كنديها في حد وما كنسول على حد وما تابعينها. هي نجي نشوف النتيجة كي دايرة. الله الله يا ربي. صافي ماما، صافي حبيبي، صافي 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 صافي. حليمة صباح الخير. ايوا كي صبحتوا؟ يا ودي كي صبحتي تما، حنا رحنا ندوزو الوقت. الحمد لله على كل حال. ايوا الحمد لله الحمد لله. لا والو وجهك مزيان الحمد لله. انا اللي بقى فيا هو ما غاديش نحضر الجلسة في المحكمة اليوم. لا خاطرك، بداها في صحتك شوية، تفوت غير الصحة وتجي فين ما بغات. حليمة حليمة راه اليوم هي الجلسة الاخرى. صافي هني راسك، راه البشير قايم بشغله، هني راسك وداه في صحتك. البشير الله يرضى عليه. امين. الله يصلحه ويكون منه هذاك هو دراعي اليمين. امين يا رب العالمين، امين اللهم امين. ايوا حليمة شفتوا شي فطور؟ ايوا الحمد لله. بعد اليوم عندك الشهية. صافي انا وجدت لك واحد الحسيوه بالسميده والحليب. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، الله يفرشك برضا ويعطيك برضا. اللهم امين اللهم امين، الله يعفو عليك. اليوم كاين غير ساندويش، هادشي اللي عطا الله. يا عماد. لا غير بصحة. غير بصحة ما بغيتش ناكل. انا قيل في المحكمة زعما خبرنا شنو وقع. انت قيل في المحكمة وانا قيل في الخدمة. الناس كتخلص l'assurance على الجهد. اش من خبر؟ خبرنا شنو وقع في المحكمة. الدعوة تربحات. ايوا سيدي مبارك مسعود، الدعوة تربحات وانت رابط هاد العباسه هادي. با ما حضرش، هو اللي كان حارس على هاد الجلسة الاخرانية. كان حارس باش يحضر لها؟ ايه. ايوا شي باس ما كاين، ما حضرش راه الغايب حجتو معاه. خصني نمشي نطمئن عليه. ما يمكنش ما يحضرش. ما خطي الا كانت شي حاجة. شوف البشير، غدا ان شاء الله السبت ما خدامش، غادي نمشي انا وياك عنده وغادي نفرحوه وغادي نسمعوا هذا الخبر لانه غادي نشط بزاف. ايوا كون ان شاء الله ما يكون غير بخير. كون اعتقد روح بعدا. وي ناري يا امي انت الراجل تخورج ليا والمعطي وارجع له. بسم الله عليك بسم الله عليك. شوف المعطي ما يضرك غير الا كان الباطل، هذيك هي اللي ما تدوز ليك. راه الشمته اللي بيا، الشمته اللي بيا. وانت اش من شمته؟ انت اللي بغيتي تشمتهم، ما نديو غير شبر. وراه ماشي هكاك المراة. ماشي هكاك؟ على مالنا خويا حنا ما عمرنا علفنا البهايم. البهايم. راني ما سايش نهضر على البهايم. وعلاش؟ راني سايش كنهضر على الشمته اللي دارت بيا. وانت اش من شمته دارت بيك؟ كوه الشمته دارت بيا وكيتها بقات فيا. اويلي يا عباد الله، كان غيط واحد، كان غيط واحد اللي عندي يا عباد الله، ماشي جوج. نزل من السماء طلع من الارض هاد الكاغيط، كاغيط واحد ديال البيع دايرو الصندوق وساد عليه، ساد عليه. وهدا عليا خويا، انا بحالي بحالك، وانت الله يهديك هم بقات فيها واه. ياك وليدي يا ابو سلحان، دابا راه عندكم العيد ما قدكم قداد. اش نقول لك المعطي، الله يطفي هاد النار ويتاوي القلوب ويرجع لنا المجراه. عينا بارك علينا من العداوة وحنا قول خيمة وحده واه. والمعطي وصافي خويا صافي، ازيد الفقي زيد. وصافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. السي الفقيه، مرحبا بالسي الفقيه. وسيدي الله يجعل قدامنا ديال الخير. ياك السي الفقيه جاي كتشفى فيا. وتقول كلام الخير ونعل الشيطان واخرج من هاد 9 ورهطين. انا راه صيفطتني الجماعة باش نخيط بخيط بيض. اي جماعة جمعتو عليا السي الفقيه، ياك جمعتو عليا، صيفطاتك الجماعة. اي صيفطتني الجماعة قالت لي باش نخيط بينك وبين السي بوسلام. واش غادي نقول لك السي الفقيه؟ ما عندك ما تقول لي، القولان ديال الله. دابا هو رباح الدعوة ياك السي الفقيه، دابا هو رباح الدعوة. محاش محاش، واش غادي يبقى يرضى بيا؟ اودي هو راه راجل مزيان والجماعة ما بغات حتى شي واحد فيكم يتغير، انت اللي معفكس. شحال من مرة تجي عندك، يلاه دويو علينا وجيو علينا. لا مريم، انا راني راجل مزيان، انا ابيض. ايه ايه انت راجل مزيان. هنيه عطيني الفقيه واحد الفريريج. واخا. لا سيدي ما يتبعني شيء. ياك مول بيبي، اعطيه عجل. واخا. فراق معايا سيدي وسير عطيني ابتسام. سير بحالاتك. وانا سير بحالاتك. بشوية خويا. سير بحالاتك. سير بحالاتك. صافي صافي خويا، ناري ناري بشوية. وناري يا مي. ارجع له وين معطي؟ تلاح في البير. خليني قلبي. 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 خليني قلبي ارتاح في البير. بسم الله يا رسول الله. الميمة الميمة وليدي كي داير وليدي؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك. ياك على خير؟ بخير. صحتك لاباس؟ لاباس. كي داير وليدي؟ حتى حاجة ما كتنقصني غير نتوما. الحمد لله. بحال غوتي. الحمد لله. يا وليدي اسمح لي. كي داير؟ لاباس. لاباس عليك؟ اسمح لي يا وليدي الكبيده نساتني. شي باس ما كاين، الله يسمح لنا من الوالدين. ياك على خير؟ الحمد لله. الحمد لله وليدي. توحشتكم امنتي بزاف والله العظيم توحشتكم. الحمد لله وليدي. با لاباس عليه؟ الحمد لله. كلشي بخير. غيفرح وليدي ملي غنشوفك. البشير جا. البشير جا؟ اي جا غوتي. اهلا اهلا ولدي. السلام عليكم. اهلا غوتي. لاباس عليك؟ مرحبا مرحبا. الله يبارك. على سلامتك. الله يسلمك. وياك لاباس؟ واه الحمد لله على كل حال. وانت اش اخبارك؟ لاباس الحمد لله، ولكن شفتك انت بحال عيان شوية. ايوا الحمد لله الحمد لله على كل حال. وانا بان لي بحال خليتي شوية في صحتك. ها؟ ايوا لا يوريكم بحال غوتي. باك وليدي داز عليه مرضى ديال العدو، طاح طيحه وحده، ولكن دروك لاباس الحمد لله. تعافيتي شوية بعدا؟ لا الحمد لله الحمد لله على كل حال. اللهم لك الحمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. حليمة هو يلا دخلي الناس داخل، اش غنبقاو نديرو؟ واخا راني نايضه. مشى على السوق ضربات الشمس جاني ما عاقلش، ما نفعني غير واحد شي حوايج درتهم ليه الراس، طيبت لي واحد شوية ديال الخزامه والزعتر ودار شوية لاباس. الخزامه والزعتر علاش ما ديتوش عند الطبيب؟ لا ولدي راه ولا لاباس، اش غندير؟ راه ما خصوش يغفل على الصحة ديالو، راه الصحة ديالو هي الاولى. يلا يلا الله يهديكم. يلا. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم البشير راه جايب لك واحد الخبيرة كتفرح، غادي تسمعها ما غادي يبقى عندك حتى باش ان شاء الله غتبرا ان شاء الله. ياك ايوا سيدي الله يسمع على خير. كيفاش اودي البشير؟ قلت لك با راه صدر الحكم ضد المعطي. بالحق بقى فيا الحال اللي ما جيتوش. الله. سير وليدي البشير الله يبشرك بخير. الله يفرحك وليدي كيف فرحتي بو. انا رانا ما كرهتش نكون حاضر، رانا كنت صبت الجنحين كنت طرت، ولكن الغالب الله. شي باش ما كاين حتى البشير راه قام باللازم المتعين، صير لك المعطي من هنا ما خلاش يولي يتفلسف، ولكن بالقانون. لا بالقانون ياك. بالقانون. او شنو راه راجل قانون هذا. لا لا والله يرضي عليك، الله يصلحك ويكون منك. هكذا نبغيك، دخلتي الفرح والسرور لقلبي. دابا يمكن لي نهز راسي عالي قدام الناس ونقول انا عندي ولدي. الحمد لله الحمد لله. الغوتي احنا رحنا راه ما تنظلموا حد، ولكن عطا الله وحده. ملي قلتها لك انا يا قلت لك غهني راسك قدام صحتك. البشير ولدي راه قايم كلشي تبارك الله وصل عندي، راه ولا راجل وجد راسك. بغات تقول لك قلب الحسد. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. البركة فيكم، واخا نعمل اللي عملت عمر خيركم ما ننساه. الله يرضي عليك اولدي. دابا هذا المعطي طاحت يدو في التراب هزو الماء. ايوا سيدي واش حنا ظلمناه ولا تعدينا عليه؟ حقنا وطلبناه. عندك الصح، نيت هاد قصوحية الراس ديالو ما عنده ما يدير بها، اجبد لي غير الصداع. هي بغيتها لي الغوتي. لا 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 مرت عمي كلامك هو الكبير، ما بغيت ليه والو، بالعكس انا مسامحو دنيا واخره. ماشي راه نسيبي وراجل اختي، غنصاب هاد القضية غير دير ليه عقل ويرجع لله ويقبل الطريق المستقيم. الله يرضي عليك، هكا كنبغيك الغوتي. خرجتي لبوك الله يوليه برحمة الله في هذا النهار. ايوا دابا كون سمعتو الميمه كيقول هاد الشيء راه ما قدا حتى شي. الله يرضي عليك. يا ودي انا بغيت غير نعرف بنادم لاش كيزرع الشر والاذى في هذه الدنيا، لاش؟ الله سبحانه وتعالى محب للخير. الله يستر، الله ينجينا منهم. ايوا نوض نمشي نشوف اش ندير لكم الغدا بعدا. اي الله يخليك، قبل ما ديري الغدا صاوبي لنا شي كويس ديال الله. اي جيبي السنة. يلا قول لي با. نعم. الا باقي عيان نديوك عند الطبيب. لا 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 لا، الحمد لله دابا تشافيت وتعافيت. شوفها غير ملي قرقبوا لي على ولد المكانة وحققوه، دابا صافي ما بقى لي فين يسرسر. اهلا، كي دايرين؟ دخلوا ما تبقاش واقف الباب. بسم الله. محلى راسكم. ما كاين مشكل، قبلوا علينا والسلام. ربي يخليك، دخلوا. الحمد لله لاباس. لاباس ربي يخليك، دايرين نتوما لاباس؟ لا الله يبارك. ماما ماما. نعم. اجي نجيو عندنا شي ديار. خذي سلوتي، خذي تفضلي. كي دايرة كي دايرة مع شي خدمة؟ لاباس لاباس الحمد لله ربي يخليك. اهلا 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 مستر غوتي، مرحبا. نهار كبير هذا السي البشير، كي داير؟ لاباس؟ الصحة لاباس؟ كلشي لاباس؟ نتوما لاباس؟ كي دايرة العائلة؟ الله يبارك فيكم. ايوا نهار كبير هذا والله الا لا مفاجاة هذه درتوها لنا. مرحبا بكم. اخبار سعاد كي ولات شوية؟ لا شوية، دوزاتها علينا عرفتي ربي اللي عالم. الحمد لله. اي الحمد لله، لا الحمد لله وشكرا وشكرا على باش لقيتو راسكم. شي ما كاين، شي ما كاين. الله يهديك. سعاد، سعاد اجي يا لاله، اجي راه شي ضياف عزاز جاو عندنا. شكرا. تشربوا شي حاجة؟ لا ما تسقيش. لا ولا بدل. لا كنظن غادي نمشيو للزايد. لا ولا بدل. لا غير نشوفوا سعاد ونمشي. واخا، ولا لا بدل ما تشربوا شي حاجة عندنا. الله يعطيك الستر. اهلا على السلامة. شوية عليك يا موت. لاباس؟ كي بقيتي شوية لاباس؟ لا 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 لاباس لاباس. وقولوا لي واش تشربوا شي حاجة؟ ايوا الا كان ولا بدا، انا بغيت شي شوية ديال القهوة مخلط مع شوية ديال الحليب. القهوة؟ او لا شوية ديال الحليب مخلط مع القهوة. حفيظة، الا كان عقلي موجود هاد الكرافطه اللي لابس الغوتي كان شي مرة لابسها البشير، الله ديال من هي فيهم؟ ماما حشومه. ماما حشومه. ايوا سمحوا لي انا غادي نمشي نصاوب لكم القهوة والحليب، او الحليب والقهوة. سعاد كي كتحسي براسك شوية؟ لا الحمد لله. لا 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 سعاد الدواء مزيان؟ لا لا لاباس. كيبقات اختك سعاد؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. لا لاباس، لا فرق كبير كيف شفت هذيك النهار. لاباس. وكيبقات اختك سعاد؟ هي قدامك. ايه هي قدامي. لاباس عليك. لا سعاد قبل علينا هاد الورد راه حنا اللي جبناه. بارك الله فيك، كثر خيرك. لا عندك ماشي شي حاجة كثيرة. ديما مشتاقينكم معانا. الله يبارك فيك، ما كاين حتى شي مشكل. حنا بغيناك غير تكوني لاباس. بصح. السويد كي ولا شوية؟ السويد شوية الحمد لله. شوية؟ ايوا الحمد لله. بحال تبحبحات كيبقى شي واحد هذا. الحمد لله لاباس. الله يلا ياك بعدا شوية لاباس انت؟ الحمد لله. لا لا لاباس لاباس. على كيفاش ديك النهار كيفاش شفتك لاباس. لا استاذ بشير مازال ما بغيتش يشارك في مهرجان الاغنية؟ لا نشارك ان شاء الله، ولا سيما انه عمل مشرف وعلى مستوى عالي. ايوا هات سيدي، كلنا متفقين على راي واحد، غير ورينا حنة يدك. سي بشير وانت كتشوف ها المعجبين بداو يكسروا. غير المعجبين وخلاص، حنا واثقين فيه ثقة تامة. بارك الله فيكم، كنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. ان شاء الله. ولو ان الميدان الفني ولا صعيب شوية. ايوا لا بدا، كلنا عارفين بلي ان الفنان شمعة تحترق من اجل الاخرين. متفق معك، من اجل الاخرين الا كانوا يستحقوا. سي البشير شنو هاد التشاؤم اللي كتكلم به؟ انتوما ناس طيبين بزاف وعطيكم ربي واحد الروح فنية عالية، ما كاينلاش نشغلكم. البشير ما عندكش ثقة في راسك؟ مالك ما مطمئنش؟ لا لا، مأثره فيا المأساة ديال المطربه اللي كنت حكيت لكم عليها. هذيك جارتك انت ولد عمك؟ اي هذيك سعاد. مالها ياك لاباس؟ شنو جرى؟ مسكينه تلقات واحد الصدمة قوية بزاف، دابا راه كتعالج عند الطبيب النفساني. ديك المغنية هذه؟ ايه. وشنو سببها؟ المنتج اللي كيتعامل معها في نطاق الاغنية كلا ليها رزقها واستغلها استغلال كبير. داك اللي هضرتي لي عليه سميتو بالناجي. اي بالناجي. يا لطيف، هذا منتهى الشر والاذى، شيء لا يغتفر. ايوا فين الفن، فين الفضيلة، فين الانسانية؟ والميدان الفني راه عنده اخلاقيات ديالو ماشي فوضى. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا سي بشير. اهلا دكتور فؤاد، كي دايرين؟ لاباس؟ ça va؟ بخير. بخير. سلامه. هذاك الحليق واش مهلي اللي فيه ولا؟ ايوا شوية شوية. قولي شاد الغيوبه. وتفضلوا بعدا تفضل. سيدي اش من شافك؟ ايوا واللي ما شافوش. اللي ما شافوش مات. وشنو السبب؟ السبب لا ما غيقدر يكشف لنا عليه لا diagnostic ولا تحاليل ولا مولاك سكانير. ايوا سيدي انتهت الجلسة، نوضوا راه هذا هو الوقت. عندك الحق. ايوا انا كنظن جيت في الموعد. اش الموعد؟ متفقين سيدي باش نمشيو اليوم للمسرح. ويمكن لك تمشي معنا. انا غير سمحوا لي مشغول هاد الايام شوية، كنهيئ نفسي للمهرجان اللي على بالكم. شوف البشير غير زعم وحنا كلنا غنكونوا في جنبك. بارك الله فيكم. OK ضروري نخليكم غتمشيو للمسرح، فرجه ممتعة. سيدي بارك الله. مع السلامة. تفضل. السلامة. جمعتي كلشي في الصاك؟ صافي ماما. ماما ما تخلي القنطه. ما تقلقش، كلها نهار او يومين ونرجع في حالي. راه نشوف بعدا داك الصاك شنو درتي فيه. انت جمعت لك فيه كلشي، درت لك فيه كيلو ديال القهوة و10 الباكيات ديال اتاي والدراري les biscuits les gâteaux. صافي الله يرضي عليك. السكر حتى لتما عاد نشريه بلا ما نتقل به من لهنايا. المهمة غدا ان شاء الله الصباح بكري فيقيني باش نقبط معاك الطاكسي. والقرايه ديالك؟ غدا السبت ما عنديش قرايه. واختك سعاد فين هي، نسات ولا باقا؟ خليتها ناعسه قبل ما نجي عندك. وانت عارفه بنتي الله يرضي عليك، تهلاي في اختك سعاد، تهلاي فيها وردي ليها البال. عرفتيها راه ما كتعرف دير والو، ما تخليش عينك تغفل عليها. الله يرضي عليك. يا ماما هذيك اختي واش غنخليها؟ ها انت شوفي ان شاء الله فاش غدا توصليني عند عمي سلمي لي عليه بزاف وعلى مراته وعلى الدراري، وسلمي لي على بابا بزاف بزاف بزاف. عافاك ماما جيبيه معاك توحشناه. وعلينا لاش غادا؟ غادي نحط الارض في البيع ونقبض العربون ونجيب باكم معايا ونجي ونشوف هذاك عبد الملك اللي كان كيدي لي الخبر ويجيبو شتوم هاد الايام تقطع عليا الرجل ما عرفت مالو. ماما على غتبيعوا الارض كلها؟ ما كرهناش. انا ما كرهتش نبيع غير طرف منها، ولكن الله غالب، العين بصيرة واليد قصيرة، ما عندنا ما ندير. شتي ماما كنت وعاونتك. فين داك الفلوس اللي دازو بين يدينا، وفين دوك الفلوس اللي كانوا كيتشتوا، والفشوش اللي كانت كتفشنا اختك سعاد، حتى جوج فرنك اللي كيقبض باك في التقاعد وبقاو قبل ما سعاد مسكينه كتعاملها معها مزيان. دابا الله يرضي بصحتها. الله ياخذ الحق في اللي كان حيله وسبب هذا ما نقول. صبر ديالك حبيبتي.